بزاف ديال الناس و des profils مختلف. العزوه عزوه، واخا تقول لي قلتي غتدخل من هنا وتبقى هنا، ما عندناش هنا الوقت تنخرجوها من هنا. غتدخل غتبقى هنا وقحبه دمها غتخرج من هنا. هي مني خاوية القحبه دمها، علاش غتدخل وتخرج؟ تدخل ليا المخ تصدعني من هنا غتخرج. كمل. فين c'est باش اي واحد غيقدر انه فهمتي relate. الخرا. اي واحد غيقدر يشوف راسو فيهم، donc والخرا. راه هادوك الربعه راه ماشي زعما راه ماشي حنا. هادوك الربعة راه فهمتي. السكوكة. تاخذ غير الفكره، تاخذ غير ما تشوفش تاخذ الشخص الفكرة. كشخص، mais voilà. mais فهمتي داكشي اللي محمود داز هو. منه غتقدر انت تحس مثلا دزتي من هضرة شي حاجة بحال خاوية، هنا هضرة ديال دزتي بحال فهمتي. شوية شوية. تماما، donc غير باش تقدر ت projeter راسك في هادشي باش تفهم، راه ماشي اختار زعما l'individu. اش فهمتي؟ وليتي ما تفهموا ابو الترمه. لا. واحد رقيق أبو ولا بزاز. عليه واك على التصوير، الشفرة. واحد كيشارك في les compétitions، واحد شعبي بزاف، واحد ماشي شعبي بزاف، واحد كان غليظ وعز عليه طيب، فهمتي؟ بحال الشفلوطة. واش عمركم شي فتنة طيب شي ديالو شي قول اي اي كان كيطيب، كان كيطيب، كان كيطيب. الصراحة كنت حاضر من الاول، كنت معاه ملي بان الفكره، كان مرة. كنت قلتها ليه، هو اللي هو الواحد اقترحتها ليه. فهمتي. تيبانوا لي افلام كيبداو المغرب وكيديروا لهم بزاف ديال ال teasing وتيكونوا عاديين، علاش ما نديروش شي documentaire ديال ال fitness ونديروا ليه البلبل؟ لا، واحد اللحظة بحال abandonné شي ما كنتيش غادي. وشوف راه صعيبه، شوف مع اسامة راه صعيبة تريح مع caractère جديد حتى هو نفس ال domaine ديالك، وكل واحد تيبغي يدير داكشي ديالو. هو اللي صوب في نفس الدار. شي مثلا. ما تكذبش، مروان اللي صوب لك des commentaires كله عطيتيه 5 مليون، ما تكذبش. اسامة راه ريحت معاه في دارهم، هذا بالنسبة لي انا غلط، ما نعاودوش مرة اخرى. مرحبا بك. لا لا. ما لا هي دارهم، راه دار والديه، تيتشاور مع والديه، مالو بحالو بحالي شريت الدار من عند الوالد. والله تا كنضحك، الله يعطيني شي كسيده تا كنضحك الدراري، اقسم بالله تا كنضحك، انا عايشه مع والديا والله تا كنضحك. لا. شوف، لا، فاش تكون عايش مع الواحد يوميا كيطلع لك في كرك، خصوصا الا كان حازق وكيحماض، كيولي يدوش وكي باسل وما عندوش، ماشي واحد برزقو بطوموبيلتو جا بحال القباس صحايبي كيف كيدوش بيتو عاطي لي بيتي ولا كنعس في السطح. اما مني حازق وحازق لا تلاقاو، راه خاص يتحدف الاول ولا الثاني وسير قلب على شي واحد ما حازق، حيت المعيشة حازق مع حازق. بغيتو دوزوها سعيد صالح وعبد الحليم وعادل امام، سعيد صالح وعادل امام شي فيلم دوزوها ضحك وكذا. اما الا بغيتو ترفسوا دريات رومانيات وكذا، خاصك دري تا هو وخا ينفعك ب l'anglais بحال اشرف. دابا الصباح وقفت عليا واحد البلجيكيه في مازاغان، قالت لي صورني، انا ما فهمتش كيفاش صورني. انا مني صورتها ترجم لي اشرف، انا مني صورتها وهي تقول لي نصورك، شو الحماق. قالت لي حتى جيتي beautiful، قالت لي no I'm photo. وانا نقول لها هاري لي الانستغرام، قلت لاشرف، قلت لي قول لي كيخبرني، قلت لها هاري لي الانستغرام باش صيفطها ليا وكذا، وهي تقول لي OK. خديت الانستغرام، dépression، عندها شي 98 واحد ومتبعه بيلي ايليش بوحدها ونسرين الرادي، جوج اللي متبعاهم. كتولي واحد ال tension بلا ما شو العزوه ما عرفتش فاش كيفكر، شو la sourire الدراري كيفكر دابا في شي التغميره، كيفكر في شي طاجين يتحنى ليه على ركابيه يبدا ياكل. تحسو زعما راه عادي، الشيء ده عادي. في الخدمة. في الخدمة مثلا كيقول لي بلاتي خاصني نحسن، تقول لي راك مزيان. ابات كان عندك اخويا واحد ال concept واعر، شي الفلوس اللي خسرتي على صوفيا، والله يا خويا كنت شديتي بهم الماس. فين كتسكن انت؟ وساكتفي بالله شهيدا، اقسم بالذي اوقف السماوات بدون عماده. شي الفلوس اللي كان عندك، ال prétention اللي كانت عندك فاش خسرتي على صوفيا، والله حتى كانت تعطيها الماس دي بها البطولة وتولي رئيس ديالها. والله ما نزيد معاك الضربة بالرب. تقول لي لا بلاتي خصني نمشي نحسن، بلاتي غنمشي ولاد ال salle، لا مازال ما كاينش هادي. مع عزوه ماشي بحال اوعر فيكم واحد هو بالوك، بالوك هو اوعر واحد كاين في ال fitness المغربي. علاش؟ حيت هذاك واعر واعر. الا كنتي واعر بالوك اصاحبي، راه عنقو صغير اصاحبي، ما فهمتوش بالوك نتوما. بالوك راه خفيف، راه يقدر يلاه يفيق من الناس يدير traction، راه السرنكيت راه العزاوي ديال الفوندو راه عنده 19 ضلعه بالوك. كان في داركم. هاد النهار جا هنا للسطح، جابو اشرف ويتصور معايا، بغى يمشي ويخبرني، قال لي ريبوستيني معاك. وكدير معاه الوقيته، كتجي كتصور، كترجع. صافي، هو غاب فرق كبير. راسو، فهمت. هادشي هذا درتو مع معتمد، كان بوكي في كازا. صافي، الوقيته اللي كدير معاه كتمشي عنده، الدراري كانوا معاونيني، كيجيو الدراري كانوا behind the scenes، راه كان. معتمد مسكين هم مطفل تا هو على هاد البركة هادي، كلهم مطفلين على طائس. طائس هنا واقيلا يكون شي دوزه مخربقه، خربقات ولا كاتو مع هادو. طائس ولا بارك ورا جليج. اودي صافي، حيد عليا حيد، غنشوفوا العزوه. قالوا. اللي جيتو هنايا. غنسمع العزوه انا كيدوي. شي حاجة اللي العزوه تيك توك باقي لك 6 شهور غينوض فيك البرص. اللي زوينه. العزوه في تاس بالدارجه، باقي لك 3 شهور غينوض فيك البرص، غتولي كلك برص من اللي يدك ومن اللي انا عقل عليها. تشوف الناس entre des domaines différents ويتهضروا على نفس الحاجه، هي يزيدوا بكل واحد براسهم القدام ويزيدوا بالناس. وكلشي كيستافد. شرفت بالمعرفة ديالكم. لا، ذاك لا، النهار صراحة. انفيتيتوني نحضر معكم في فهمتي؟ زعما صافي، جمعوا كركم، تعدك شي نهار تصوني ولا يلا هنا ولا يلا هنا، فهمتي؟ في ال lancement والمسائل، هادشي vraiment كيشرفني وانا فهمتي؟ ديال صافي سالات هنا، ديال عندك شي واحد شي نهار يقول لكم يصوني ولا يجي الرباط يصوني، زعما راه شرفتوني شرفتكم تبارك.